عيشنا يا عربي يا منع كل العربي لك انتسبنا كلنا أكرم به من نسب تعيش شباب. أول شيء ويش بدي أقول، ربنا يعطيكم الصحة، ربنا يحميكم، عين الرب تباريكم كل عام وكل دقيقة وكل ساعة، وانتم بخير والوطن بخير. اتفضل. تسلم يا نشمي وانت بخير، بس ما عرفتنا شو المناسبة، العيد مرق زمان. شوف خيوه، الحكي إلك ولجميع قواتنا المسلحة. بدي أقول لك شغلة، إحنا كل يوم عنا عيد لأنكم أنتم موجودين فوق رؤوسنا، ولأننا رافعين رؤوسنا فيكم وأنتم رافعين رأسنا. لما جباهكم السمراء تضوي إن شمس الوطن، هذا بكون عيد. لما تكونوا بالحر والمسؤولين تحت المكيفات بتقاسموا المناصب والمكاسب، وأنتم ما بتشربوا إلا من حب الوطن، برضو بيكون عيد. ومش شرط يكون في عيد عشان نحتفل فيه، لأنه العيد يا نشامة كل لحظة بطل من جبهاتكم.